السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نشارك معكم الطريقة ديال الدجاج، كيجي لذيذ في الفران، ساهل بسيط ما تخيلوش. هاد الدجاج ديروا بيناتكم غديوه لوليداتكم وحبابكم، كيف ما يمكن ديروا دجاجه كبيرة وتحطوها للضياف، كيجي رائع. والاهم من هادشي كامل ساهل وبسيط. نتمنى تخليكم معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا الطريقة والمقادير. اول حاجة غادي ناخذ اي طحانه على هاد الشكل، وغادي ندير فيها واحد الكمية مخلطه ما بين القزبر والمعدنوس، تقريبا واحد 2 حتى 3 المعالق كبار. يعني عندي هنايا فصوص الثومه، وعندي حبه ديال مطيشه اللي قطعتها هكا، ما غاديش نديرها كاملة حيت شوية كبيرة. هادشي كامل غادي نزيد عليه معلقه ديال التحميره اولا البابريكا، معلقه ديال سكينجبير زنجبيل، الفلفل الاسود، القزبر يابس مطحون، وشوية من الكركم او الخرقوم والملحه. هادشي كامل غنزيد عليه نص معلقه من la sauce soja، عندي هنايا الثقيلة. غادي نزيد بطبيعة الحال اللي ما عندوش la sauce soja ما يديرهاش، وتقريبا 3 حتى 4 المعلقات هكا عامرين من ياغورت مسوس اولا دانون بدون سكر اولا الزبادي، كل واش كيسميه بحال هكا. فقط غادي ناخذ هادشي ونطحنوه مزيان مزيان. اللي